وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوة أبناء مدينة الحامي الباسلة، نحييكم تحية الإسلام والثورة الجنوبية المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا بخروجنا المتواصل في هذه المسيرات إنما نؤكد عزمنا وتصميمنا على نيل استقلالنا عن النظام الفاسد في الجمهورية العربية اليمنية ودحر غزاة الشمال. ودحر غزاة الشمال عن أراضينا الجنوبية الطاهرة التي دنسوها بأفكارهم وفجورهم، وسوف نستمر في مسيرتنا واعتصاماتنا السلمية حتى يتم طلاق سراح كافة المعتقلين. المعتقلين من السيول الاحتلال اليمني الغادر، وعلى راسهم الزعيم حسن أحمد بوعوم ونيل الاستقلال. الله شهيدنا الشاب رامي سالم بارميل الذي قتل غدرا في مدينة كوبا بالمقلة. عادا للشهداء، الأسبوع الماضي وقافة شهداء الجنوب العربي والشفاء لجرحان الأبطال والنهر لثورة حتى النصر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما الآن مع كلمة الشباب. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن شباب الحامي نوكد القيادة السياسية برئاسة الرئيس الشرعي للجنوب السيد علي سالم البيض والمناضل الجسور الزعيم حسن أحمد بوعوم. بأننا سوف نمضي في طريق دورة الحرية إلى أن تتحدث أماني شعب الجنوب العربي في دحر المشكل اليمني عن أرضنا الطاهرة وإرساء دولة القانون والديمقراطية والنزاهات والعدالة الاجتماعية لكل أبنائه بدون تمييز، وأن على الدورة حتى النصر. والسلام عليكم ورحمة الله.